السلام عليكم. دابا غنشوفو كيفاش نديرو ديفير لهاد البروفيل هذا، كيفاش نديرو ليه كالكول ديفير ديالو. نمشيو في الاول توب بيست، بروفيل تيب، افيكتاسيون، نمشيو بعدا البروفيل ديالنا هنايا، نحطوه في البروجي تيست 1، افيكتوه لي بروفيل اللي عندنا، هو هذا كيبان لينا في الصورة. اوكي، ديرو ميزاجور، بروفيل تيب ميزاجور. اوكي، ها هو دابا عطانا الكالكول ديالو. باش نبينو الطالي لانه مبانش لينا هنا، اكتيفيو الطالي هو هذا، ودوك لي تريونغل ديزاكتيفيو هادو واش يبقاو عندنا تريونغل مقادين. ها هما الطالي تيبان لينا، لي تريونغل تيبانو. نجوليو لي تريونغل ديالنا، هاد الطالي مكوندونسي شويه، نبدلو ليه شويه الشال تا هو. نمشيو للبروفيل تيب ميزاجور طالي، ونبدلو هاد 0.2 نردوها 0.5. نحيدو هادوك لي تريونغل. دابا نمشيو للديفير. قبل بعدا نرسمو لي بروفيل ديالنا ماشي ديفيرسي، نرسمو لي بروفيل اون طرافال اللي عندنا باش نشوفوهم قبل الديفير وبعد الديفير. ها هما لي بروفيل اون طوا، مفيهم لا ديفير لا حتى شي حاجه. دابا نمشيو نرسمو دي بروفيل اللي عندهم ديفير. سواء تبدا بالبروفيل تيب او تبدا بالكالكول ديفير بحال هذا الديكاباج غنشوفوه من بعد. من مورا هذا نديرو الديكاباج. دابا نمشيو للديفير، افيكتاسيون فاريابل، كليكيو على افيكتاسيون فاريابل. ها هو الديفير ديالنا، غوش ب 0.2 ودروات موان 0.2. كالكولي هو هذا، فاليدي. اوكي، دابا نمشيو بروفيل تيب اللي عندنا، نحطو ليه لو بوين دو ديفير. نمشيو لهذا بوين تيب بي، كليكيو على بوين تيب بي، نمشيو للبوين اللي بغينا فيها الديفير. حنا هاد اللوكا ديالنا عندنا هاد لو بوين نيميرو 2، ناخدو ديفير شوسي. اوكي، دابا غيعتبر ان هاد البوين هي اللي غيكالكولي عليها الديفير. نخرجو من البروفيل تيب ديالنا، نديرو بروفيل تيب ميزاجور، هادو لي تريونغل. دابا نديسينيو لي بروفيل جداد، ديسيني، نخليو لي بروفيل قدام بلا ما نسيبريميهم، نديرو نون، نخليو حتى لي كادر ديالهم. ها هما لي بروفيل جداد ديالنا، ها هما ديفيرسي، هما هادو الان ديفيرسي لا غوش وفي لا دروات ديالهم. لو ديفير ديالهم 2.5. نمشيو دابا نخليو يكتب لينا لو ديفير، يكتبو لينا بالارقام تما، ونديرو حتى لي كوش ديالنا كاع نبينو لاشور ديال لي كوش. هادو لي بروفيل حنا دابا نصاوبو ليهم
لي كوش ديالهم ونصوبو ليهم حتى هداك الديفير يكون عندنا اكري تمايا، وكاع لي بونط اللي عندنا يكتبهم لينا. شنو ديسان لي بارامتر هادو هما لي كود لي كورب لا بونط ديسيني باش يديسينا بلا كولور اللي فيها البروجي، هي اللي يكون عندنا مثلا لا كولور بروجي ديالها البروجي ديالنا كود ديالو حمراء، كود بروجي يرسمهم لنا بالحمر، تيران ناتورال بالخضر، كود تيران ناتورال يكون بالخضر. هنايا باش يعطينا لي بونط نختارو البروجي غيكون فيه هو لا بونط، نحيدو هادشي ديال ديبيرومبلي، نحيدو هاد ليكريتور اللي عندنا ديال لي سيرفاس، ونافيشيو لي كوش اللي عندنا واحد الكوش سميناها حسن، وعندنا كوش دو فورم، وعندنا جي بي 4. هادو كلهم ناكتيفيهم. هنايا نختارو البوزيسيون ديال لابياج اللي كتكون عندنا في الجنب، نخليو اكس دائما صفر، و ايكغيك غيكون هو اللي كيتبدل باش واحد يكون فوق واحد او واحد تحت واحد. نختار ليه لاشير ديالو، نبدلو ليه ليشيل ديال لاشير باش يكون باين فيها 0.1. لونغل ديالو حتى نبدلوها باغ اكزومبل 35، نبدلو لا كولور، كل واحد يختار على حساب داكشي اللي بغا. نبدلو حتى هذا، نبدلو ليه ليشيل، لونغل، نبدل البوزيسيون ديالها. في الاولى درنا 60، دابا نديرو مثلا 65 تكون فوق منها. والجي بي 4 نخليوها سوليد، هيا بالاحمر. البوزيسيون ديالها حتى نبدلوها، نديروها 70. ودابا اوكي ريجستري. دابا غادي نرسمو لي بروفيل جداد ديالنا. ها هما لي بروفيل ديالنا، عطانا لي بونت كاملين اللي عندنا، عطانا الطالي شحال فيه، عطانا لي كوش ديالنا اللي بالاحمر اللي بالصفار اللي بالخضر، وحتى البوزيسيون ديال لابياج في الجنب حتى هو ها هومايا، هو عطاها لينا كامل. حتى هادشي الا بغيتي تبدل تحيد هداك اللوغو، تبدل هداك الشي ديال التيست، داك بروفيل تيب تا هو تحيدو، كلشي داكشي كاين في لي بارامتر. لا لين روج بالحمار، تي ان بالخضر، لان الكولور ديال تي ان خضراء عطاه لنا بالخضر، والبروجي لا كولور ديالو حمراء عطاه لنا بالحمر. دابا نمشيو نشوفو ديكاباج اوتو بيست، نمشيو لديفيري ديكاباج كونستانت. من هنا كنختار ليبيسور ديال الديكاباج ديالك. هنا مثلا غادي نختارو ليبيسور ديالنا 30 سنتيمتر توتال في الشونتي كامل ديالنا. صافي كرياسيون فان سي بون. دابا نمشيو بروفيل تيب، نديرو ميزاجور، نديسينيو لي بروفيل ديالنا، ديسان ستينغ، ديسان بروفيل برافير ديسيني، نخليو هادوك
قدام بلا ما نمسحوهم. اوكي وي ها هما هما هادو لي بروفيل جداد اللي عندنا. ها هي لاكوش ديال الديكاباج فيها 30 سنتيم، هي هادي كوش 30 سنتيمتر. هادي هنا كانت عندي الشال عندنا فوا دو سنتيم، كانت فوا دو هي 30 سنتيمتر. هنا قبل هذا ما كانش عندنا ديكاباج، ودابا ولا عندنا ديكاباج. سوفغارديو والسلام عليكم.